الله أكبر. قصف عشوائي على قلعة المضيق والقرى المجاورة لها. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. 18/3/2012 قلعة المضيق والقرى المجاورة لها. قصف عنيف، قصف عشوائي بالأسلحة الثقيلة والخفيفة. الله أكبر. آثار الدخان. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أعمدة الدخان تتصاعد من أحد المنازل المتضررة جراء القصف. الله أكبر. الله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. عصابات الأسد تقصف قلعة المضيق والقرى المجاورة لها. 18/3/2012. الله أكبر.